طبعا هاي قطعة شيبس هيها. okay نشوف ايش فيها. جاهزين؟ طيب يلا طلع. شو هذا الاشي الاسود؟ في اشي اسود طلعوا، سبحان الله طلعوا هيك صغير، هيك صغير، وهيك كبير، بس ما فيهاش اشي، كله بهارات. بس ايش هذا الاشي الاسود؟ استنوا، شو هذا الاشي الابيض؟ يع، ايش ابيض؟ نقطة. إيه. لك خلصنا حلقتنا، خلاص بديش اكل من هون رايح شيبس.